انتبه، إنه ناقوس الخطر. هذا الطعام نأكله يوميا في رمضان، وهو سم قاتل يدمر فوائد الصيام، يخرب الدماغ، يعطل الكبد، يشل القولون، يسرب الأمعاء، يميت الخلايا، يسبب مرض السكري والتهابات الكبد والتهاب البروستاتا. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم ودعمنا بإعجاب لنستمر بنشر المزيد من الفيديوهات. وإذا تناولت البطاطس أو اللحوم المصنعة أو السكر أو المعجنات في رمضان، فقم بإيقاف الفيديو للحظة واضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. من المعروف أنه في شهر رمضان تتغير الأشياء التي تحدث في الجسم لدرجة كبيرة جدا، وذلك نتيجة أنه على مدار هذه الأيام يتوقف الإنسان عن تناول الطعام والشراب لفترة معينة كل يوم، كما أنه يقوم الكثير من الناس بتناول الطعام في وجبة السحور، وبعدها يذهبون إلى النوم مباشرة، وهذا ما يؤدي إلى تغيير في الوظائف الطبيعية التي تحدث في الجسم، بالإضافة إلى أن البعض يتناولون وجبات معينة وهي ما تؤدي إلى الشعور بالعطش طوال اليوم. ونحن هنا اليوم في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية سوف نعرض عليكم بعضا من هذه الوجبات التي لا يجب عليكم تناولها في رمضان. يحاول الكثير من الناس الاستفادة من هذا الشهر الكريم بالتوقف عن تناول الطعام من أجل خسارة الوزن واكتساب الصحة والطاقة اللازمة، ولكن هذا لا يمنع أن الإنسان يحتاج دائما إلى المشروبات الباردة في رمضان حتى يتمكن من التخلص من الشعور بالظمأ الذي يشعر به طوال اليوم. ويقال أن هذه المشروبات الباردة يجب ألا تحتوي على كمية كبيرة من السكر، وذلك حتى لا تتسبب في صعوبات ومشاكل في عملية الهضم. البطاطس المقلية تعتبر هذه الوجبة واحدة من الوجبات التي تحتوي على كمية كبيرة من الزيوت، ويجب التوقف عن تناولها في وجبة السحور، وذلك نتيجة أنها تجعل من يتناولها يشعر بالعديد من المشاكل في الجهاز الهضمي وقت الصيام. اللحوم المصنعة من المعروف أن مثل هذه المنتجات التي تحتوي على كمية كبيرة جدا من الأملاح هي ما تجعل كل شخص يتناولها في السحور يشعر بالعطش في نهار رمضان. المعجنات من المعروف أن المعجنات تحتوي على كمية كبيرة جدا من الدهون، وهي تؤدي إلى تكوين طبقة كبيرة من هذه الدهون في منطقة البطن، ولهذا يجب التوقف عن تناول مثل هذه الوجبات في رمضان، وذلك نتيجة أن قلة الحركة التي يشعر بها الإنسان تؤدي إلى زيادة الوزن ولا تؤدي إلى خسارته. السمن يعتبر السمن الحيواني أفضل بكثير من السمن النباتي، وذلك نتيجة أن السمن النباتي يؤدي إلى زيادة نسبة الكوليسترول في الدم، وهو ما يجعل الأوعية الدموية تصاب بصعوبة في تدفق الدماء، ولهذا يجب التوقف عن تناول مثل هذه المنتجات الخطيرة. المشروبات الغازية تحتوي المشروبات الغازية على كمية كبيرة جدا من السكر، وهي ما تجعل كل شخص في النهاية قادر على الإصابة بمرض السكري، والذي يعتبر واحدا من الأمراض الخطيرة جدا والتي يجب على الإنسان تجنبها. بديل السكر المحليات الصناعية يستخدم البعض المحليات الصناعية في تحلية بعض المنتجات التي يتناولها، ولكن هذا في النهاية يؤدي إلى الإصابة بالعديد من المشاكل في الجسم وزيادة نسبة السكر والسمنة، والتي بدورها تؤدي إلى صعوبة كبيرة جدا في المعيشة. الطعام المقلي يتم استخدام الزيوت المهدرجة من أجل تكوين هذا الطعام الذي يؤدي بدوره إلى الإصابة بالعديد من المشاكل، حيث أن هذا الطعام يحتوي على كمية كبيرة جدا من الزيت، والذي يعتبر واحد من المنتجات الخطيرة جدا لأي شخص مصاب بمرض السكري أو مشاكل في القلب والتهاب البروستاتا. الفشار من المعروف أن الفشار يحتوي على كمية كبيرة جدا من الأملاح، كما يقال إن كثرة تناول مثل هذا المنتج يؤدي إلى الإصابة بالعديد من المشاكل في الغدة الدرقية. الطعام المعلب يعتبر هذا الطعام واحدا من المنتجات الغير صحية والتي تتسبب في العديد من المشاكل لمن يتناوله، لذا يجب التوقف عن تناول مثل هذه المنتجات التي بدورها تؤدي إلى الإصابة بالعديد من المشاكل والأمراض. الشعرية سريعة التحضير النودلز تعتبر الشعرية سريعة التحضير واحدة من المنتجات التي يفضل الكثير من الناس تناولها، ولكنها تحتوي على كمية كبيرة من الزيوت والأملاح، كما أنها تحتوي على كمية كبيرة جدا من السعرات الحرارية، وهذا يؤدي للإصابة بالعديد من المشاكل في القلب وكذلك الرئة. فول الصويا
يقال أنه يحتوي على كمية كبيرة جدا من الكربوهيدرات والتي تؤدي إلى تراكم الدهون، وهي ما تجعل كل طفل يصاب بالعديد من المشاكل في النمو. الدجاج المقلي يعتبر هذا النوع من الطعام واحدا من الأشياء التي تؤدي إلى الإصابة بالعديد من المشاكل في عملية الهضم. هذا ما يجعل الكثير من الناس يحاولون دائما اختيار الوجبات المسلوقة أو المشوية، وذلك نتيجة أنها تؤدي إلى التخلص من هذه الدهون، والتي بدورها في النهاية تؤدي إلى صعوبات في عملية الهضم ومشاكل في الصيام. وحتى تتجنب مثل هذه المشاكل التي نحاول توضيحها لك في هذا الفيديو، يجب عليك تناول طبق من سلطة الخضار على وجبة الإفطار، حيث أن هذا يؤدي إلى تجنب العديد من المشاكل والتي من الممكن أن تتعرض لها في الجهاز الهضمي. كما يجب الحرص على تناول وجبة السحور، وذلك نتيجة أن هذا يؤدي إلى تجنب الإصابة بالعديد من المشاكل والأمراض في نهار رمضان وفي فترة الصيام بالتحديد. كما يفضل البدء في تناول الطعام بعد حوالي 10 إلى 15 دقيقة من بداية الإفطار حتى تبدأ المعدة في استقبال الطعام. كما أنه يمكنك الاستعانة بالخبز والمكرونة المصنوعة من دقيق القمح، حتى إنه يفضل في الفترة ما بين الإفطار والسحور تناول العديد من الفواكه وشرب بعضا من المشروبات والسوائل واللبن، بالإضافة إلى شاي الأعشاب، فهو يعتبر واحدا من المشروبات الهامة جدا في حياة كل شخص في فترة الإفطار. ومن الضروري تجنب تناول الوجبات المقلية، كما أنه يجب على كل شخص المشي بعد وجبة الإفطار لمدة 30 دقيقة حتى يساعد في إتمام عملية الهضم في أسرع وقت ممكن قبل البدء في تناول وجبة السحور. يتعرض الكثير من الناس في هذه الفترة للإصابة بالإمساك المزعج، وذلك نتيجة نقص كمية السوائل في الجسم، ولهذا يجب عليك تناول كمية كبيرة جدا من المشروبات والسوائل بمختلف أنواعها حتى تستطيع تجنب الإصابة بهذا المرض. ولهذا من الممكن الحصول على بعض من الفواكه التي تحتوي على السوائل، والتي بدورها تؤدي إلى تجنب الإصابة بالإمساك، وذلك لأن الجسم يستطيع الحصول على هذه السوائل، والتي يستطيع من خلالها التخلص من الشعور بالعطش الذي يتعرض له الإنسان كل يوم في رمضان. كما أنه من الممكن تناول بعض المكسرات التي تساعد على اكتساب الطاقة ولا تؤدي إلى حدوث العديد من المشاكل في الجهاز الهضمي. ولهذا يجب عليك اتباع كل هذه النصائح حتى في أيام الصيام الأخرى، والتي من الممكن أن يقوم بها الإنسان في أي يوم من الأيام طوال العام، وذلك حتى لا تواجه أي مشاكل بعد هذا الصيام. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة. نرجو منكم إذا استفدتم ولو بمعلومة واحدة من هذا الفيديو لا تبخل علينا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.